السلام عليكم، شلونكم اصدقائي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاح، ان شاء الله بخير. لا تنسون تشتركون في قناة صديقي سلام العراقي، خاص بالشروحات وعالم التقنيات. اي شيء تحتاجون موجود رابط قناته بالوصف. المحترف سلام العراقي صديقي، اشتركوا بقناته وفيديوهاته كلش حلوة. ونبدأ بالمقطع. السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. الحمد لله والشكر، خلصنا من الامتحانات والدوخه مال الامتحانات والدوام. والله قلبي منا يعني صدق دمرتنا حتى قمت الامتحانات من صدق تعبتنا، صار لنا شهرين الحمد لله والشكر بالدفرات يا الله خلصناها. ان شاء الله بعد حنرجع للمقاطع مالتنا وال يعني وين نزعطه شوي نكفخهم اللي احنا نبدي يعني نرجع نصور وياهم مقاطع. وهسه اليوم حصور لكم مقطع unboxing لل Play 4. انا ما احب هالقد يعني بلايات، يعني مو هالقد علاقتي ويا البلايات، بس تعجبكم وانا مشتاق لكم والله اكثر من ما انتم مشتاقين لي. خلينا نشوف ال Play هسه نفتحه ونشوف شنو هاي اللعبة بي، كلها حرب. يلا نشوف اللعبة. وهسه راح نفتح ال Play 4 ان شاء الله. خلينا نشوف فتحه قدامكم شنو بي. يقولون ما يقولون هاي اليد مالتها سماعات، هذا الكيبل، هذا كيبل مال الحاسبة على ال Play. بعد وين ال Play؟ ها؟ هاي شنو؟ هاي من هنا المداخل، هذا USB و USB HD، وهذا مال شنو هذا مال النت، هذا مال النت. شوي شوي اشتري Play 4 وراها شو اسمه، بعدين اتاري، بعدين سيجا. هذا كتالوج هيك معايده قرص مال اللعبة. وهسه راح نشغل اللعبة ونشوف اللعبة شنو بيها. حماس، صل على محمد. التلفزيون مال اخوي خمطه. احول اللغة English French. عربي هم. لا ما اريد عربي، ايش تحولوا عربي هم؟ اي عربي. صدق؟ والله. هذا English. No WiFi، use WiFi، تستخدم ال WiFi، use ميكابد كل العراق. نشوف، خليك فوق على القرص. عتلي beat box. In for some fried. Wow! Yes. Brave. What? You. This. You. What? كان المسدس ياك ترى ترى ما اخاف انا. ترى باك انت ما يخاف. سبع بايكات بالكنتور. This I don't the why this fry number. Oh this zombie. يعني انا من اسوي شغله اتحول وين النظام مالته، مثلا استاذ انجليزي تحولت انجليزي، ايطالي اتحول ايطالي، اذا عندكم فرنسي تحول بنجلاديشي. هذا احلى خبر. ما يعني بس هذا، بس هو حضر المسخم ال Play 4 حيطلع الفيلم. احترمتك هواية حضربك. صار ايش كم مرة تعيد الفيلم واقول لك وراي لعبة دا اروح. يلا حضرب واحد. بقى خاف حتى اليد قامت ترتجف ترتج. عشان بدنا نقول لك نريد نلعب، بدنا نقول لك نريد نلعب ما تفتهم. يا اخي حس حكومة عراقية انت، سياسيين انت، حس بينا. طح طح. غير واحد. من هو؟ خوش ولد؟ غير ولد؟ هذا حامد. هذا سلام ابو البطيخ. هذا ابو سيف، كيلو مال خيار مسوي ب 1500، باب الشارجه ب 500، اويل عليك ابو سيف، وين تروح من الله؟ يلا. هذول يشمرونهم رمانه اللي جو منه. شكل هيك؟ توتل هاي. وين يخوفونه؟ لا اله الا الله. والى هنا وصلنا الى ختام. خلينا نلقي ال light، خلينا نختم المقطع. احنا طبعا قلبنا خلاص صار 27 مرة انطفى، 27 مرة. المهم انه راويت لكم ال Play يعني مرة. اسوي يعني مقاطع الاقراص، اسوي الاقراص واسوي المقطع الاخ، اسوي هاي اللعبة ان شاء الله مال driver. Driver ان شاء الله، المقطع الاخ اصور ال driver. هسه المهم دعوكم ال Play فتحته. الله تايخ، تعبان ونعسان كلش من ورا الدوام. خلي اروح للعبة اللي تاخرت كلش. ان شاء الله على غير مرة اصوركم هاي اللعبة ونشوف شنو بيها. اشتغل واي فاي، انطفي، يلا انطفي، خلي يبدا الشحن. ومع السلامة يا حبايبي، وان شاء الله عجبكم هذا المقطع البسيط. هاي يعني هيك مقطع بسيط، ان شاء الله اقوم انزل مقاطع من وغاد. هاي ما شنو بكون ان شاء الله من هنا جاي بعد انزل لكم مقاطع حلوة تعجبكم، مقالب. هاي نرجع، هذا مقطع بسيط، ومع السلامه. قولوا مع السلامه. الله. مع السلامة. Bye. مع السلامة، bye. شعري يعني في حالة التمشية، ها شعري في حالة دوم كفش، ها ها. يلا bye، يلا. لا اله الا الله. لا إله.